TV عامل من بار نسخاي خارويتا نايت سلام مستير حجز قريبك انه عريفه مئات رغيبلو حسنين كيفر دبرتا بوربيتك فتم تعيموني كتو اي ورد مساخها الشني دبرتا بوربيتك فتم تعيموني كتو اي ورد مساخها الشني يتعيم زغرنكا يصلخن سرح حالي عخا حالي إلياس حالي موسي يغرخن كلم مستوي داسي بهجا هاي نورد أزحشنا إلى القدوسان الناس معنا بهجا هاي نورد أزحشنا إلى القدوسان الناس معنا كواخاتف لي عيتعامل من بار نسخاي خارويتا نايت سلام مستير حجز قريبك انه عريفه مئات رغيبلو حسنين كيفر دبرتا بوربيتك فتم تعيموني كتو اي ورد مساخها الشني دبرتا بوربيتك فتم تعيموني كتو اي ورد مساخها الشني انت كيركب عبتقلقون سخازي بلو صحيح خيدين يترفت تعون سيقا زعنقين صور زخبدو تمسكن زيمن كله قديفنا ناتكا خنكوين إيسوس كويتا فقد كايكون كله قديفنا ناتكا خنكوين إيسوس كويتا فقد كايكون كواخاتف لي عيتعامل من بار نسخاي خارويتا نايت سلام مستير حجز قريبك انه عريفه مئات رغيبلو حسنين كيفر دبرتا بوربيتك فتم تعيموني كتو اي ورد مساخها الشني دبرتا بوربيتك فتم تعيموني كتو اي ورد مساخها الشني
ቃል ኪዳን ይኹነኒ ከይርስዓኪ ማዕበል ከይወስደኒ ተዋህዶ ቃል ኪዳን ይኹነኒ ከይርስዓኪ ማዕበል ከይወስደኒ ድንግል ማርያም ቃል ኪዳን ይኹነኒ ከይርስዓኪ ማዕበል ከይወስደኒ ቤተ ክርስቲያን ቃል ኪዳን ይኹነኒ ከይርስዓኪ ማዕበል ከይወስደኒ